السلام عليكم الاخوان، كلشي بخير، صحيحه، نتوما بخير مزيانين. الله يدخل عليكم هذا العام 2024 الصحة وطول العمر والرزق يا رب العالمين. واللهم انصر اخواننا الفلسطينيين وجميع الشهداء يا الله يا رب يا رب. الان كندير لكم واحد الجولة في ولاد صالح، فيكتوريا ولاد صالح، باش نوريكم الاجواء بالليل ديال ولاد صالح كيفاش كتبان لكم هاد ولاد صالح، كيفاش تشوفوا ولاد صالح. هذه السويقه، هذه هي السويقه اللي كاينه لداخل، هذه هي السويقه اللي لداخل كاينه هنايا، فهمت؟ هذه السويقه هذه. السويقه اللي في ولاد صالح. هذه هنا هنا في كاين واحد كارفور داروه جديد هنايا في هاد المنطقة هذه هنايا. ها انتوما شوفوا الخوت الدنيا كي باقا. ها هذا هو كارفور، هذا هو كارفور اللي داروه جديد هنا في ولاد صالح. ها هو كارفور اللي داروه في ولاد صالح. ها هو هذا كارفور، ها هذا هو كارفور اللي داروه في ولاد صالح. من هنا كيدوز 307، هنا فين كاين ال terminus ديالو 307، هنا فين كاين فين كاين ال terminus ديالو. هاد كارفور داروه جديد. الى هانتوما غتشوفوا الاجواء عاوتاني من هنا في المقاهي وكلشي. واخا الدنيا باقا شوية خاوية. ها انتوما هادو هما السكن ديال الاستفادة، هما هذا ال boulanger. هنا كاين واحد المكتب ديال العدول، ها هو ديال التوثيق جميع انواع المعاملات العقارية. كاين هنا غتاجو، هذه هي الطريق كتجي direct للمقاطعة. كتجي المقاطعة ديال ولاد صالح، ها هي المقاطعة ديال ولاد صالح هذه، ها هي، هذه هي المقاطعة ديال ولاد صالح، ها هي، هي هذه المقاطعة ديال ولاد صالح. pharmacien، هادو هما les immeubles اللي فيهم l'appartement كدير 80 100 120 160، هما هادو les immeubles ديالها، هادو هما هادو. هاد الاتجاه غادينا direct ديال هنا كاين هاد الرومبا ديال فيكتوريا. غتشوفوا الاجواء بالليل كي دايرة تما، كاين زوينة calme بزاف، calme وهانيه زوينة. هاد الرومبا باقي ما داروا لا ضو لا والو، دي وكتجيب. هاد الرومبا، هاد الرومبا صعيبة بزاف، هادي يكونوا فيها l'accident. الله يحفظ، الله يجعل السلامة، بزاف خايبة بزاف. ها انتم، انا دابا الان انايا في هاد les immeubles اللي تشوف الجرادي كي دايرين، الدنيا زوينة هنايا، calme، ال sécurité وكلشي. فيها les immeubles زوينين هادو، فيهم les appartements مخيرين. ها هنا كاين واحد supermarché صغير. واحد supermarché صغير، ها هو زوين، ها هو هنا، وكافي، ها هي. والمسجد، ها المسجد هو هذا، ها المسجد هو جرادي، ها هي جردة، جردة كبيرة وزوينة. ها أجواء خاوية بالليل هنا، tranquille بزاف، هي بزاف tranquille، مخيرة كاع بزاف بزاف والله العظيم. هانتوما شوفوا كي دايرة الدنيا، هانتوما شوفوا الخوت زوينة بزاف، tranquille. اللي باغي لهنا راه هو هنا، والله الا اللي باغي لهنا راه هنا. شفتو؟ هاك شوفوا الزناقي كي دايرين، sécurité وكلشي، sécurité وكلشي، وبخير وعلى خير والله القسم بالله. كلشي زوين هنايا، وهاني الناس ولاو شاد تيقارو بخير والله الاخوان. les appartements هنا زوينين و tranquille. ها انتم شوفوا كلشي زوين هنايا ومخير بزاف، هتعجبكم الاجواء هنايا، حدا كلشي هنايا، حدا المسجد. زوين بزاف كاع. هذه زيت المسجد. واحد la pharmacie، ها هي كافي عاوتاني هنايا، هادي كافي هادي. ومن هنا كتطلع direct كتمشي للديور ديال الاستفادة، direct تمشي ليهم، الطريق تخرجك direct طريق الاستفادة، طريق ديال السكن ديال الاستفادة، على direct تيقولوا لي bloc 13 هنايا. هذه هي المدرسة الإعدادي، هي هذه مدرسة إعدادي ديال المدرسة الإعدادي الثانوية إعدادي النصر. وهنا كاينه واحد المدرسة privée، ها هي هنا. وانتم الاخوان الاناره ما كايناش. هانتوما شوفوا الشارع، هذا الشارع رئيسي. شوفوا الشارع كيفاش داير، الاناره ما كايناش الخوت. هانتوما كتشوفوا، شوفوا ديال الاستفادة هنايا. شتي على فرق كيدير، فرق كبير. شوف هنايا الخلا وما خلا هنايا دور الاستفادة، هادو هما الدور ديال الاستفادة. شوف شو الدنيا، هذه هي lycée collège، lycée collège، هي lycée collège. هاي انا غنوريها لكم الخوت. هاي هذه هي lycée collège. هاي شو هاي collège. هانتوما شوفوا الاناره ما كايناش. شوفوا شحال تاع المساحات باقي خاوي. شوفوا شحال، شوفوا الخوت، شوف الخلا وما خلا. هانتوما كتشوفوا الاخوان. هات الاناره ما كايناش. شوفوا الاخوان هنايا احنا غنوصلوا دابا ال bloc 16. ها هو غندور ليه على اليمين، هو bloc 16. هانتوما كتشوفوا bloc 16 هو هذا. شوفوا الاجواء تا هو كيدير. ها هذا هو bloc 16 الاخوان. ها هو هانتوما كتشوفوا. bloc 16 ها هو هذا. هانتوما الاخوان هذا هو bloc 16. باقي المحلات كلهم سادين. من هنا كتهبط direct bloc 17. هانتوما كتشوفوا الاخوان. ايوا نتمنى من الله سبحانه وتعالى يعجبكم هذا الفيديو وتكونوا بخير وعلى خير، ويدخل عليكم هذه السنة 2024 بالرزق والصحة، ويا رب تنصر إخواننا فلسطين وجميع الشهداء يا الله وجميع المسلمين يا رب. والسلام عليكم الإخوان.